وريني. اه ده اكيد قاعد مستني صاحبته اللي بتربيه جايه من المدرسه. وفاء الكلب. قد ايه الكلب وفي. بيلعب ديله. جميل. جميل قوي. وفاء الكلب جميل. فين صاحبته؟ ده ايه ده؟ دي شنطته دي ولا ايه؟ الله. ده هو اللي رايح. هاو. هو رايح المدرسه. ده اتوبيس مدرسه ولا ده اتوبيس الشغل ده ولا؟ ده رايح فين ده؟ سكولار، ايوه. مدرسه. ده اتوبيس المدرسه. انتوا العام الدراسي بدأ عندهم. دي ايه؟ كلبيه المشتركه بنين. بيروحوا فين؟ ده اتوبيس ده رجع ولا رايح؟ ده رايح الحضانه. هو كان بيسلم على مامته. أو. رايحين فين دول؟ ده معاه شنطه. انتوا بتعلموهم بجد ولا ده ايه؟ اه ده السواق. فين المشرفه؟ مشرفه. اه ده اتوبيس كلاب. اه لا ده مخلف كتير ما شاء الله. دي قاعده قدام جنب السواق. الله. ده مخلف كتير ما شاء الله. ده بيدفع مصاريف ثلاثة ده. قومي يا اختي تعدلي يا اختي، قاعده كده ليه جنبه؟ ده اتوبيس مدرسه يا اختي، انت قاعده، انت مش قاعده في النادي. قومي. هاو. قوموا. معاهم لانش بوكس. ده انا اعرف واحده هنا بتعمل لانش بوكسات بقى. ده كلاب تحبه حب ده. دول ثلاثه رايحين، ده لابسين اللبس. لابسين لبس المدرسه. لا ده جاي من غير يونيفورم، رجعيه معلش. اهو. مامته جايه. استنى استنى معلش، المنبه ما رنش. معلش المنبه ما رنش اهو. الحق. اركب تعال. تعال اخواتك كلهم جوه. تعال. ده الفصل. هاو. بيتعلموا جوه ولا دول ايه؟ اه. ده مدير المدرسه والسواق وكل حاجه. اروح معاهم. هاو.